الإرهاب، مفهومه ودوافعه وكيف ينظر إليه التونسي، هل له رافد في الداخل أم هو من الخارج وافد؟ ما هي مظاهره وكيف نقاومه؟ أسئلة مثلت أغلب الإجابات عنها القاسم المشترك بين آراء المستجوبين في الشارع الرئيسي بالعاصمة. كاميرا قناة الزيتون رصدت آراء المواطنين، فكانت الردود التالية: تفعيل مقاومة الإرهاب، أنا أعرف الإرهاب من يكون اليوم. الإرهاب هو الذي يمزق التوانسة إلى الشرق وغرب، إلى أقصى اليسار وأقصى اليمين، وأنا قلتها، ناس تجبد لأقصى اليسار وناس تجبد لأقصى اليمين، وهذا هو الإرهاب. نحن توانسة شعب وسطي، نحن توانسة شعب يحب الحياة، شعب مسلم وسطي، شعب معناها يحب بعضه. اتكتفنا عندنا 3000 سنة، الشعوب هذه مرت بحضارات ومرت بكبوات ومرت منزلقات ومرت، ولكن نحتتها الأيام الشعب هذايا، وأصبح شعب متصاهر، أصبح شعب متناسب مع بعضه، أصبح شعب يحب بعضه. كيفاش تجي؟ يلزم، فهمتي، نصنعوا له معناها سوسة في الوسط ونحاولوا نفركوه، ولكن هيهات هيهات هيهات. نتصوروا ما ثماش مسلم يقتل مسلم، نتصورها عباد اخرى، هذه تنظيم قاعده، حاجة اخرى. اما كتونسي يقتل تونسي تنجم تكون، باش يذبحه ما نتصورش معناتها يعطيه قلبه باش يذبح انسان كيف هو ولا مسلم كيف هو. جيت لهنا ما شفتش حاجة هكذا يسميوها ارهاب. لا، وشني الاعلام هكذا يضخم في التلفزة. ثم عباد مستعصيه في الاسلام توصل لدرجة انها عادي معناتها تقتل وتقول لك هذاك شرع الدين، هذاك هو شعلماهم، هذاك هو معناتها الفكرة اللي خلوه لهم في مخاخهم. فهم الارهاب هي مجموعة حبت تفزد الوضع على بلاد، مجموعة صغيره. ما نتصورش، ما نتصوروا كل شيء من برا، كل شيء من برا، خاطر ما عندناش احنا، ما كانش عندنا الحكايات هذه جملة. كل شيء معناتها جاي من برا وتوالف مع العباد هذه في توانسة وخريواهم وكل شيء باش يوليو كيما هكا ارهاب. بالارادة الشعبيه، الشعب هو اللي يقاوم، لازم يكون مثقف قاري على بالو شنو الارهاب، ما يخليكمش تخدموا. والله العظيم قرار هذا ما نعرفش، ما هوش صعب جملة زاد. لانه بن علي كان يستعمل فيه في وقت معين في مكافحة حاجات اخرى بس من الارهاب. صحيح، بن علي قبل الارهاب ما كناش نسمعوا به، كان يكمل كل شيء معناتها ما غير ما نسمعوا به حتى شيء، وحتى فرقه مكافحة الارهاب ما كناش نرواها احنا جملة. كانوا يطلعوا ويخلصوا مهمتهم ويرجعوا ما يشوفهم حتى حد، فهمت، من غد لغد، وحتى انسان ما يوصل يشوف. هذا بينا نتفكوا منه برجوليه، فهمت، خلي البلاد تريض ونبداو في امورنا المعقوله، فهمت. الارهاب في تونس ولا؟ والله حسبي انا ما نعيش البرا، ما برا عندي برشا، ملي جيت ما ريت شيء بصراحه، ما عندي، ما ريتش ارهاب، ما ريتش خوف. نهبط نحوس تونس، نسكن في الكرم، نحوس وكذا، ما فما ما ريت حتى شيء برجوليه، فهمت. برشا جهات اخرى تلعب بالارهاب لمصلحة شكون؟ الله اعلم، حاجة مش مفهومه هذه تو، نقطة صفر. حل بتاع مكافحة الارهاب في تونس؟ حل مكافحة الارهاب في تونس، والله العظيم تونس داخله بعضها تو، ما تنجمش تعرف مش تعمل. نتصور اني والله ما عادش تفهم شكون الارهابي وشكون ماهوش. تو يركبوا في الحي ويدوروا بها عادي، هي سنة لحية وما يدوروا بها عادي. تو يركب لك لحية يطولها، يمشي يشرب بها، يمشي عن بها اي حاجات، فهمت. ما عادش تصدق حتى شيء تو، ما عادش تصدق حتى الاسلام، ما عادش تصدق، فهمت. قبل نرى واحد بلحيه نتفجع. هي صحيح اللحية سنه، اما دخلوا برشا في الدين وما عادش تفهم. تونس ماهوش معناها حاجة ظاهره جديدة تعتبر، ما عندناش نحن الارهاب، suite ان نحن العقلية نتاعنا في تونس معناها dès le début، معناها من الصغر ما تربيناش على الحكايات هذيا، وما عندناش معناها في ال mentalité نتاعنا. العباد معناها sont ouverts كلهم، كيف معناها ما عندهمش حتى complexe من ناحية الدين. ثم بالعكس ثم معناها حاجات اخرى اللي نتصورها انا، اللي ثم عباد تحب توصل انه الارهاب، معناها عندنا ارهاب في تونس، mais معناها حالات شاذة برشا برشا. معناها حتى كي تجي تقارنها في l'Europe معناها موجودة déjà عندنا في l'Europe، معناها l'exemple تاع l'Angleterre ولا في امريكا ولا معناها هذوما حاجات des cas تصير في العالم. mais الحمد لله نحن في تونس حتى كي ريت بعد معناها الاحداث الخايبة برشا صارت في الشعانبي، كيفاش التعاطف الشعب كبير برشا معناها مع الحكاية هذه، والناس الكل معناها نددت بالحكاية هذه. نجموا نكافحوا معناها بالعباد كي. معناها ثم فئة من المجتمع اللي معناها يعتبروها العباد ارهاب ولا يعتبروها كذا، بالعكس هم معناها عباد نجم تحكي معاهم ونجم ندخلهم بشوي بشوي في المجتمع. هذاك هو الحل الوحيد. ما عندناش راهو نحن ارهاب، حتى معناها حتى العباد اللي يقولوا عليهم ارهابيين، معناها ما نتصورش انا باش يعملوا حكاية هذه. maximum معناها باش كيما رينا نحن قبل، معناها باش يجي معناها يعمل باش يضرب ولا يفجر في تونس، impossible، مستحيل برشا. كيما في تونس ما تساعد، معناها ما تساعدش، بالعكس معناها ما حاجة باهيه برشا، حاجة ما عندناش حتى complexe. معناها هاك تخزر العباد عادي تعيش في تمارس في حياتها اليومية عادي، ما ثم حتى complexe من الناحية ذيك. بالنسبة للوضع الحالي في تونس ما بعد الثورة، أصبح العديد يتكلم باسم الإرهاب ويضع الشماعة القديمة اللي استعملها بن علي ونظام بن علي لأجل أهداف سياسية. معلومة من الشعب التونسي أن الشعب التونسي وصل إلى مرحلة من النضج والوعي الذي يستحيل معه أنه تنطلي مثل هذه الحيل. ثم برشا قوى الردة، قوى الرجعية، القوى اللي ما ساعدهاش قيام ثورة حقيقية في تونس، قيام مجتمع ديمقراطي، مجتمع حر تصان فيه كرامة الإنسان التونسي. الناس هذوما اللي عندهم الحنين إلى الماضي يحبوا يجعلوا الإرهاب بالمعنى الديني، الإرهاب كشماعة تتحط عليها أهداف سياسية معينة من أجل يعني تشريع القمع وارجاع النشاط البوليسي القمعي اللي يسند نظام، ما يسندش جمهوريه، ما يسندش شعب تونسي، ما يسندش اراده شعبية لتونس. لذا فانا نشوف انا اللي الخطر هذا والارهاب الحقيقي مش في التيارات اللي يقولوا عليها تيارات سلفية جهاديه، لانه تيارات السلفية الجهادية سهل انك توجهها بالحوار وبالارشاد وبالتوعيه انه المجتمع التونسي مجتمع مسالم، الارض التونسية هي ارض اخاء ومحبه وتعايش بين كل الاطياف في تونس في كنف الحرية والديمقراطية واحترام الاخر. انا نشوف الارهاب الحقيقي في تونس ارهاب الناس اللي تلبس les costumes وتعمل كرافات وتعمل les fonds de teint وتتعدى في البلاتوات بتاع التلفزة ويبان انسان محترم وانسان واعي ومثقف، ولكن هو في الحقيقة اثبت بالتاريخ مده 50 سنة انه خيانة المثقف التونسي، لانه المثقف التونسي باستثناء طبعا الشرفاء اثبت انه هو اكبر ارهابي في تونس. تونس تريد تواصل، تريد تسامح، تريد تصالح، تريد تضامن، تريد وفاق، تريد وئام، تريد وفاء، تريد ولاء، ولا ولاء الا لتونس، تريد نضال، نشاط، نماء، نظام، تريد سعي، سلم، سمو، سؤدد. هذه رؤيتي لتونس الغد، تونس الجميلة التي نريدها كلنا. بالنسبة للإرهاب، كلمة حق أريد بها باطل. الإرهاب استعملتها الصهيونية بقيادة الأمم المتخذة، ما نقولش المتحدة، أنا الأمم المتخذة، حيسمعوني في الكلمة تخرج مرات من غير موقعها. هي حامي الإرهاب. الصهيونية العالمية هي صنيعة، هي حامية الإرهاب، وهي صانعة الإرهاب، وهي من صنعت اللحية الطويلة وصنعت السيوف وصنعت الأسلحة ودمرت البلدان وهتكت الأعراض وشردت وصنعت اليتامى. نعم، الصهيونية العالمية بقيادة أمريكا الشيطان الأكبر، فليعيها كل مسلم وكل عربي وكل إنسان حر في هذه الدنيا. هذه الصهيونية ماذا تريد؟ تريد استحواذ على العالم، تريد القرية الكونية. وماذا شعاراتها؟ شنو عندهم شروطهم؟ ادخلوا ملتنا أو اخرجوا من قريتنا، أو أخرجوهم من قريتهم إنهم قوم يريدوا أن يتطهروا. القرية الكونية هذه. إذا نحن كمسلمين مخيرون بين السلة والذلة، قالها الإمام الحسين في كربلاء منذ 1250 سنة، وهو محاط بتقريبا 60,000 عسكري مثل ما هي القوى الأممية. قال لقد خيرنا بين السلة والذلة، هيهات منا الذلة. نحن نقولها اليوم كمسلمين وكعرب أقحاح وكأحرار، كل يتحزب كما شاء، ولكن كن حرا، كن حرا، كن حرا، كن رجلا لتحمي زوجتك وأمك وأختك وابنك. فهمتي؟ والله مفهوم الإرهاب يلزمه معالجة جذرية بالعلم. يلزم الإنسان اللي طلع باش يقاتل يعرف اللي اليوم كي يطلع للجبل هو عدو للإسلام وماهوش حليف للإسلام. لأن اليوم أمس وقت كانت المحجبة ما تدخلش ال lycée، وقت كانت المحجبة ما تجولش في الشارع، وقت كان المتدين ما يصليش الفجر، امس ما طلعوش للجبل. لكن اليوم وقت اللي والحمد لله يعني تحروا نوعا ما، مش. مش يعني 100%، ولكن تحررنا. اليوم نجموا نلقوا دروس في المساجد، اليوم نجموا نصلوا الفجر في جماعة، اليوم تنجم المحجبة اللي هي أختنا تدخل وتطلب العلم بكل راحة. هذه كلها نعمة من عند ربي سبحانه. هم اليوم استعملوا الطريقة الثانية باش يدمروا هذا، الله أعلم، لكن الناس كل تعرف اللي برشا ناس ما تحبش الإسلام يحكم، لأنه الإسلام هو الحق، والحق ديما عنده عدو، عدو الحق اللي هو الباطل. الإسلام عنده برشا أعداء يحاولوا يستعملوا في أولاده باش يحاربوه، أولاده ناقصين علم. وقت يطلع للجبل يقول أنا نجاهد وأنا نجاهد في الطاغوت، هذا ما يفهمش مفهوم الجهاد، ما لقاش شكون يقراه، ما لقاش شكون يثق فيه. نحن اليوم ما فماش شكون يثق في مفتي ولا يثق، بالعكس معناتها يسمعوا. وحتى العلماء في الخارج فما علماء نظاف، فما علماء نظاف يلزم زاد يتكلموا باش الناس تسمعهم وتعرف رواحها وين. الصهيونية هذه صنعت عام في سبتمبر 11 سبتمبر صنعت هذا القانون، ومن أجل صنعت إسرائيل الكبرى من المحيط إلى الخليج، وهم قاب قوسين أو أدنى اليوم. أكيد لها أعوان ولها أذيال ولها معناها ناس ما تسهرش للصباح. اللي ينجح اليوم هو الإنسان اللي فاهم مفهوم المعركة الإسلامية وين، لأنه راهو ريتو هذا الكل لو ما جاش الإسلام في السلطة راه ما فماش اعتصام، وما فماش اليوم الإعلام متناقض 90 درجة. أنا عمري ما شفت برنامج قالوا هاي الحكومة عاونت، ولا هاي الحكومة وصلت حاجة، ولا هاي ما تتفرج. كان في الحكومة ضرت في تونس، فلست في ترى شنو، في رجعنا 50 سنة التالي، في هذا هو، فهم هذا هو. ولكن الله ولي الذين آمنوا.